السلام عليكم خياتي، ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير ومرحبا بكم في قناة سلوى ديزاد. Bon، la fois passée كي درت لكم جولة Family Shop قلت لكم يعني est-ce que البلاصة رخيصة في بليده هذيك هي، نتوما قلتوا لي non، كاين Top Shop، parce que par rapport l'Alger نقولوا حنا ارديس ولا الكارفور، انا j'ai pensé بلي يبيع رخيص par rapport ليهم، mais finalement يعني تكرر التعليق بزاف اللي هو Top Shop. انا Top Shop هذا كنت شايفاتو بلي رحت ليه، mais finalement كي رحت ليه هاد المرة يعني مور يناير غد من داك لقيت باللي jamais رحت ليه و c'est la première fois اللي رحنا ليه. Donc انا ما نكذبش عليكم، صح من ناحية السعر يبيع رخيص ويبيع كلش، يعني كل حاجة تلقاوه لداخل. هو ماشي كبير زعما لدرجة فيه les étages ولا non، يعني فيه كيما نقولوا حنايا غير في الارض، mais بصح ما شاء الله معمر وكبير وفيه كل حاجة، يعني لما انا de toute façon صورت لكم الاسعار ديالهم، صح ما شاء الله رخيص من ناحية الماكلة ولا يعني المواد الغذائية ولا الماعن ولا الحوايج، يعني حوايج تاع داي صغار، حوايج تاع الكبار، كاين كل حاجة، يعني صورتها لكم. وتاني تلقاو في اخر الفيديو حاجة شفتها genre كيما نقولوا حنا لفتت الانتباه ديالي، كاتبين رواق مخصص للنساء فقط، يعني ممنوع دخول الرجال. هذه في la fin كامل، يعني c'était الاخر تاع الجولة تاعي كي كنت خارجه، donc شفتها وين يبيعوا الملابس الداخلية تاع النساء، donc interdit ما يدخلوش الرجال معاهم. هادي عجبتني يعني. Donc هنايا هكا باش المراة تلقى راحتها. حنا en général genre كي تروحي تشري تلقاي راجل قدامك ولا تحبسي، مش كيما كي تكونوا نسا في نسا. حاجة ما نكذبش عليكم، انا pour moi صراحة عجبتني هكا باش نلقى راحتي واش نحوس ولا، mais malheureusement يعني ما كانش عندهم بزاف le choix، يعني في هذاك le côté بلاصة صغيرة برك. En même temps يعني قلت لكم قدامهم كانوا كاين حوايج تاع نساء. Mais الحاجة تاني اللي ما عجبتنيش في ال Top Shop يعني ما كاش parking، كانوا الغاشي بزاف، يعني ما تقدروش تيماجينو شحال كان كاين الغاشي. Mais بلاصة كيما هذيك زعما يروحوا ليها الغاشي وما كاش parking ومع دراري صغار، يعني soit تقعدي تدوري باش تحوسي على كش واحد خرج تروحي تقاري في بلاصتو، ولا تروحي تطلعي تقاري بلاصة بعيدة، مع الا كانوا عندك دراري صغار ولا كان البرد والشتا وكامل مع الطريق محفره والتراب والغرقه وكلش. Donc هذه شوية ان شاء الله هكا مع الوقت بالك يديروا له parking ولا. L'essentiel هذه هي. انا المهم درت لكم كيما نقولوا حنايا من كل فن شوية، صورت لكم من كل حاجة، que ce soit cosmétique ولا كاين حتى اللي قالوا لي على السيروم، كنت مركزه عليه شوية، سيروم تاع سواليس تاني ما شاء الله. Donc هنايا لما حطيت لكم كامل الاسعار ديالهم كل حاجة، كيما نقولوا حنايا حجه وفرجه هكذا، يعني تعرفوا الاسعار وانتم قاعدين في دياركم، et surtout اللي ما يخرجوش بزاف ويقولوا لي نحيتي علينا ضيقه الخاطر، هكذا الواحد يخرج يتنزه شوية و voilà. هاد sortie de bain تاع الرجال vraiment يعني ما شاء الله qualité تاعو تاني هايلة، يدير le prix تاعو 600 وشوية je pense. والمهم صورت لكم عفايس تاع الكوزينة، كاين عفايس راهم دايرين لهم des promotions، يعني كانا ما شاء الله. Voilà، نقول لكم انايا فرجه ممتعة، تهلاو في روحكم في صحيحتكم وفي امان الله، نحبكم بزاف، سلام سلام.